السلام عليكم شباب، تحياتنا للجميع. شباب، يوم من الايام چلب براسي واحد الماني اسمه فيكتور، كل شوية يخابرني. التقيت وياه بالمدينه، سولفنا ضحكنا انا وياه، قال ابو شاهين انا حبيتك وحبيت شخصيتك، لازم تزورنا للبيت. رحت وياه للبيت، سووا اكل، الاكل مال الالمان، يعني الشباب اللي بالمانيا يعرفون الاكل الالماني، ستيك، Kartoffel يعني بوتيته، قطع مال لحم، زلاطه، هاي الامور. الحاصل جت علينا بنية طويلة شباب، شعر negro، جسمها يخبل، ملكة جمال، ملكة جمال تستحي من جمالها. قالت له هذا الانسان اول ما شفته حبيته، حبيته، ارتاحيت له، مو حبتني تريد من عندي شيء. السالفة جر السالفة، اجت الاماية، اجى ابوهم، منا منا، قال اليوم الا تبات يمنا. شباب، بتت يمهم ثارة انا نايم بالغرفة مال ابوهم. قالت بات يمنا، نيمنا بالغرفة مال ابوهم. غرفة ابوهم بيها كاميرا لان الاب مريض، فيشوفونه خاف يختنق مدري شنو.